هذا بث مباشر هسه، شوف راح احكي ابو بث مباشر. الله كريم شوي. جمهورنا الكرام، معاكم الشاعر الكبير حيدر دعدوعه، وعدنا لكم بالحلقة لأن صار لنا فترة ما باثين بث مباشر لأن عندنا شغل. زين، وهذا حيدر وياكم. زين ما قبل الحلقة حتى لا حد يقول لي زين انتو. زين، شو تقول لهم حيدر؟ شو تقول لجمهورك؟ صار لك هواي مفارقهم، قول لهم عندي فيديوهات كليب. احكي. اقول لهم كلام حد الدعدوعه، الكلام كعباوي. احكي؟ احكي، اشعر الهواء الك. رقله من عين حبك. حلو. يحبك وصلت ان عين حبك تروح لثناي. رقله من عين حبك يا شماي. شماي حسين ما شفتك. طالب عافاني. طالب علاوي ديني. اي، وطالب عاف الصفحة. يا صفحة. اي، خلاها العلاوي. العلاوي. وكل صفحة ما عندنا. اي، وانا اقم ما عنده. رقلب من العين حبك العين. الله. رقلب لو نوح لو ونه. لا كان ما يحكنا الك ونه. الله. تحياتنا للجمهور وتحياتنا كل من علق. زين هسه حبيبي حيدور هسه، لا خليها راح. اي ابيت حارب كنت حارب. ايه كاف. اي مو اي هاي كاف. حيدر كان عنده فيديو كليب ويا الرادود علي الدلفي ومحمد الحلفي، ان شاء الله بهذا الاسبوع ينزل على الاذاعة والتلفزيون، اذاعة العراق الجديدة. وتحياتنا لعلي الدلفي، جاب الحيدر دعدوع قاط ولبساه لبس حلو. زين شلون القاط حيدر؟ حلو. قل لهم القاط شنو؟ والله غاط. إيه. حلو. بنطلون. باط. باط ورباط. باط. باط هذا بنطلون، قميص، بنطلون، غاط حلو. يلا هسه نشعر حيدر؟ وش الكلام هسه نشعر شو نقول؟ روحك هم مثل روح بهاون. وتدور على الفرح قاعد. الله الله. بهاون عشت عمري مثل قهوة. الله. بهاون ادق والنار عين لها علي الك. القلب من عينك يا قلب. القلب من عينك انا زي حيتي. الله. رجالي وحبه حلو لو نوح لو ونه. الله. لكن ما يحكنه. شو جاخني الك ونه. الله. اي كاف هسه شوي، هسه راح نسدها الصفحة. تحياتنا للجمهور. لا ما عادي، هو يعني اذا يريد شيء يسويه يعني عادي ما مكثر. تحياتنا للجمهور وتحياتنا لواحد خليجي شاعر، الشاعر الخليجي كاتب له مقطوع على حيدر يقول انتم تضوجونه وقاعد تضحكون عليه، احنا ما نضحك على حيدر، لو نضحك عليه من زمان يعني نضحك عليه بس ما نث له بث مباشر. زين؟ وهذا الشاعر الخليجي اذا عنده شيء خليه يدز علي على الصفحة الخاصة مالتي، يطب لي ويسولف وياي وانا افهمك بحيدر دعدوعه. زين، صفحتي الخاصة العراق الطيب، اذا يريد خليه يطب لي. okay؟ يلا حيدر شعر بعد صغير. لو غيدك. اي يلا شعر صغير، شو تقول لي؟ يلا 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 احكي يلا بس شعر راح اسد. يلا يلا راح اوخر. يلا شو تقول لي؟ شعر حيدر دعدوعه. شعر حيدر دعدوعه. هو كل شغله واحد يكبر هيك. على قلب من عينك حبك. يلا حيدر. على قلب من عينك يا دادو حبك. الله. لو نوح لو ونه. لكن موت يا خني الك ونه. شماي شماي بس وحده شماي للجمهور حتى شلون بيه؟ شلون بيه؟ شلون بيه؟ شلون بيه؟ لو وياك لو قرب يوم الولادة. لو نوح لو ونه. زرت كل امام ما خليت السادة. داده. الله. لو نوح لو ونه. كموت يا اخي الك ونه. يلا سيمان لا اسلم على الجمهور. الكلام كان عندنا شغل راح نشوفكم مقاطع جديدة يعني حصريا هسه مسجلين. زين، حيدر دعدوعه الشعباوي راح افاجئكم بمقاطع جدد يعني. زين، يعني وهي شخصيات مهمة بالعراق. وشكرا، واسمي الصفحة مكتوب عليها علاوي الحلاق، اي منشور الانشره. بالصفحه مالتي علاوي الحلاق، اي صفحة ما تابعه لنا، بس هاي الصفحة تابعه بس الي. okay، وشكرا للجمهور، في امان الله.